سلام حبيبات قلبي، نورتوا اليوم قناتي. جيتكم وجبت معايا الهمة والشان، حلوة العيد اللي راح تخلي كامل اللي يذوقها يسقسيك على الوصفة. صابلي سنيكرز ب découpage الكراميل. شوفوا لي هذيك البنة وهذيك الرقة، حابة تذوب في الفم وبنتها تقعد في الخاطر. ارواحوا معايا نطلعوا ال moral ونوجدوا هذه التحفة مع بعض خطوة بخطوة وبكل حب. المقادير: العجينة عندي 250 غرام مارغرين طرية، 4 مغارف كبار زيت، زوج مغار عفوا زوج صفار بيض، زوج مغارف كبار شوكولا ماكسون تعطي بنة خيالية للعجينة، زوج مغارف كبار كاكاو بني، رشة ملح ضرورية لتعديل الذوق، 4 مغارف كبار سكر glace، زوج مغارف صغار la vanille، ونخلطو كامل المكونات بيدينا حتى يولي قوام كريمي وناعم كما راكم تشوفوا. بعدها نبداو نضيفوا الفرينة بشوية بلا ما نعجنوها حتى تتلم العجينة وتولي طرية وتشهي. نغطيوها بكيس بلاستيكي ونخليوها ترتاح 10 دقائق. هذه هي l'astuce باش ما يتبدلش شكلها في الفرن. نحلو العجينة بالحلال بسمك يكون شوية خشين. نطبعوها بالطابع اللي تحبوه نتوما. انا طبعت بالطابع هذا وانتوما اللي متوفر عندكم. شوفوا السمك تاعها يكون شوية خشين. هنايا ندخلوها للفرن الطيب، والسير كامل راه في découpage الكراميل. نديرو طبقة مليحة من الفوق ونزينوها بحبة جوز، وفي الأخير نقلاصيوها بشوكولا الحليب. وهذه هي حلوتنا لنهار اليوم، صابلي سنيكرز اللي يزين مائدتكم ويفرح عائلتكم في هذا العيد. إذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تدعموا قناتي بالاشتراك وفعلوا الجرس وخلوا لي j'aime و commentaire حلو كيما نتوما باش نكبروا عائلتنا ونمدلكم دائما الأفضل. ومع السلامة وفي وصفة جديدة إن شاء الله.